أما في مجال السياحة والآثار في محلية أبو حمد، فإن أبو حمد رائدة في مجال السياحة، فتوجد بها أكثر من 250 جزيرة خضراء على النيل، هذا بجانب الجزيرة مغراد أكبر جزيرة في السودان. وقد عبر عدد من السياح وزوار المناطق السياحية بأبو حمد عن ارتياحهم وسعادتهم بزيارة أبو حمد، ومنهم السفير البريطاني مايكل أرون، وعدد كبير من الذين وقفوا على الجوانب السياحية بمحلية أبو حمد. فهي محلية سياحية خضراء وسيكون لها مستقبل باهر في الجانب السياحي. وقد وصفها الدكتور عبد الله طيب بدال النيل، فالنيل عندها ينحني لجمالها ولروعة مناظرها السياحية والجمالية. السلام